حياتي، ما عرفتش شنو واقع. المانيا بكاتنا princesa، باقا كنتنفسوا، باقا يلا كنقولوا نتارودات، ناضت المانيا كتبكي لنا princesa ديالنا. هاي دابا نقبتاتينا تحليتي، وحنايا الطنجاوه اللي كيتحلوا كنشدوه. لا صافي، دابا المانيا، دابا نهضروا معاكم باللغة ديالكم. Komm، was gesagt، was gesagt. بارك الله، حنا الطنجاوه ما عندناش اللغة. دابا عينوضوا لك الطنجاوه، ماشي غير الطنجاوه، عينوضوا لك حتى اللي عزت عليهم princesa من اي مدن، عينوضوا لك باش مرة اخرى تبكي لنا princesa. انتم المانيا طلع ماشي ساهل. خليني بعدا غير نتنفسوا، حنا باقا كنقولوا نتارودانت، باقا طلعنا الدم ديالنا، باقا معصبين. جيتي تينا عاود، جيتي تينا كابونوقوب، الطوبه بالطراخي، الطوبه بالشلاغم، جيتي تينا عاود تبكي لنا princesa ديالنا. يلا الطنجاوه، هيا بينا هيا بينا. هذوك خاصهم يجيو نعرسوا لهم تما. Couple طنجة العالية، ال couple المحبوب لدى الجمهور. انا حاولت انني نتفرج في الحلقات الخمس باش انني ما نعطيش حكم مسبق على الناس اللي داروا المشاكل. Vraiment قصحوا ديك البنية وقصحوا راجلها وقصحوا الميمه ديالهم لدرجة انها ما تعشاتش. هاد الحاجة هذه صراحة كضر في الخاطر وبزاف. مسكينه باغا انها دير الدرة ديالها ودارت les gants، وهادشي مع العلم انه ما كانش العام اللي فات. حنا les couples ديال العام اللي فات كنا منسجمين، الناس ديال هاد العام بزاف، اقسم بالله حتى بزاف. L'hygiène ما كانتش عندنا حنا كاع العام اللي فات، يعني كتدخلي تتغسلي يديك تبداي الخدمة ديالك. راكم كنتو كتشوفونا حتى بشعرنا كنخدموا، الشعر مطلوق وعمرنا ما لقينا زغبه، والماكله كانت كتجي مزيانه، كان كلشي بخير. دابا لا، حق الحنة بحال الحنة غادي تلصق في الماكله. يعني اللي غادي نقول لكم هو انه راه المخير فينا كمغربي كلا من عند ام مغربية دايرة الحنه. انا باقا كنعقل على راسي، راه كليت من عند الجيران، كليت من عند العائله، كليت من عند الام ديالي دايرة الحنة ديالها وعادي، وخوتي كذلك، وبابا كذلك الله يرحمه. هذا هو اللي نسميوه التبعكيك الخاوي. تمنيت نشوف هاد les couples ديال هاد العام الحب والمودة والاخوة والتعاون. كنت كنقول انا العام اللي فات بانه ما كانش بيناتنا واحد الانسجام بزاف مقارنة مع هذا العام. اقسم بالله الا العام اللي فات الا كان واعر. هاد القضية ديال l'hygiène عمرنا حكرنا عليها، راه يكفي ديك البنت انها تدخل، بنت الممثلة ديال مدينة طنجه ديال هذا العام، بامكانها تدخل الكوزينة تجبد غير هذيك ال brosse وتحك الضفيرات ديالها ودير produit وتدخل تخدم، حاجة اللي عادية، ما غينتقل لا ميكروب لا تدخلوا في. وبزاف ديال الناس كيسولونا على styliste اللي كتلبس لاله العروسه، styliste اللي واعرة بزاف. ماشي في دار العرسان. في ال prime، في ال prime لاله العروسه يعني. ال styliste اللي كيلبسنا راه ماشي كيلبسنا غير حنا، راه كيلبس مغنيين، ممثلين، les artistes اللي كبار. اللي كبار. زائد كنلبسو des marques اللي واعرين، غير la veste بوحدها راه كتكون ساويه 3000 درهم، راه كلشي كيدوز ليكم سميات les marques في ال prime فاش كيسالي. داكشي واعر بزاف، يعني كيشوفوا واش الراجل موافق على داكشي ولا لا. يعني كيجيبوا لك داكشي اللي محترم. اللي محترم وكتختاري. كيجيبوا لك اللبسات، انت كتختار من ديك اللبسات، حدهم كيشوفوا غير ال taille ديالك وكيجيبوا لك، انت كتختار اشنو بغيتي تلبس من هاد اللبسات. يعني كيبقى style ديالك، يعني كيلبسوا داكشي زوين اللي كنلبسوا، اي واحد كيلبس جين مع شيميز، يعني classe، des vestes مع وما كيجيبوش لك الالوان على حساب الالوان اللي كيخضروا، انهم كيعطيو الاشعة الكاميرا. يعني هما كيشوفوا غير la taille، يعني كيشوفوا غيجيبوا لك la taille ديال كل وحده، زائد كيشوفوا l'éclairage ديال ديك ال couleur واش غيجي مع l'éclairage ديال التصوير وداكشي كامل ديال الكاميرات. صافي، اما الاختيار كيبقى انت واش كتلبسي القصير، انت واش كتلبسي الطويل. راجلك مثلا كيقدر، des fois des couples ما كيبغيوش مثلا شي لبسه، غيقول لها راجلها ما بغيتهاش. يلبسوا لك القصير. في دار العرس الا بنتي اللي لابسه شي حاجة دايرة مقصبه، والله لا دزتي منها. ماشي مثلا فاش خارج البلاطو عندكم شي مسابقة ولا شي حاجة ولابسه شي حاجه، والله لا صوروا ما لبستي حوايج. والو. عاوتاني كي قلت لك، يعني مثلا لبستي غير واحد الجين جاك مزير ولا راجلك ما عجبوش، غيقول لهم هذا ما بغيتوش، غيبدلوا ليها اللبسه ديك الساعه. يعني كيحترموا الراي ديال اي واحد. والاخوان ما قدوة فيل زادوه فيلا، ما تكافينا شي مع فيونا وديك الصميطات الحرامي دراجله، غادي يخرجوا لنا المانيا. يلا دابا دخلت عليكم بالله، عاملين راسكم في عائلة صغيره، دخلت عليكم بالله تحقدوا الكراهية كاملة. ابا هادشي هذا كامل نتوما في المانيا ما جايين مشاركين في لاله العروسة في المغرب باش تضمنوا شي دويره عاود في المغرب. وانتم اللي خصكم زعما تتعاونوا مع الشعب وتتعاونوا مع الشباب، وكل واحد بالمنصب ديالو بالخدمة ديالو. زعما الطمع الدنيا معاكم يا صاحبي. ومزيانه مزيانه، sometimes كتبان الحقيقة الانسان كيفاش عامله. والله يهديكم وصافي. ما تنسبش راه المغرب كامل كيقول كلنا عماد وبرنسيسه. سمعتو الطنز؟ هذا كيسميوه الطنز. لا ما طايفناش، هذاك غير هذاك كامل اختي عندك سوء تفاهم انتينا. هذاك الشيء يعني ملي هذاك سوء تفاهم، الحقره كيفاش عندك؟ ويعني الحقره شي حاجة زايدة على سوء التفاهم الحبيبه. سوء التفاهم حنا كنعرفوه سوء التفاهم، تفاهمناش على واحد الحاجه، ماشي نحقر واحد الانسان ونهينو. سمعوا عاود سمعوا. طلبت السماحة وتا دابا كنعاود نطلب السماحه، زعما سمحوا لي على داك. آه طلبتي منا السماحه، انا ما نسمح لكش نكون في وسط عاود برنسيسه، ما نسمح لكش. علاش؟ حيتاش حبيبي هذاك ماشي سوء تفاهم، هذيك حقره، هنتيني قدام المغاربة كامله. واخا تعاود تسمح لي 100,000 مره، وكنظن المغاربة كاملين متفقين معايا. سمح لي كنعملوها الا شي واحد مثلا طرا معاه شي سوء تفاهم ولا نهضات فيا غير هيدا كانت معصبة ولا. اما سمع، شوف انا الانسانة تهضر فيا ونقدر نسمح لها، ولكن باش تهيني نتينا à part نقولوا المغرب كامل، نقولوا داكشي ما كانش غيخرج باش يشوفوا المغرب، غيكون غير بيناتكم. تحقرني قدام راجلي وتهين بيا قدام راجلي وتقول لي سمح لي، واجي نعطيك شي جوج تصرفيقات صحاحين قدام الراجل ديالك وقدام صحابك اللي تما ياك، ونجي نقول لك سمح لي. راه بزز منك خصك تقول سمح لي 100,000 مره، ومن حقي ما نسمح لك شي. فهمتي؟ باش تعرفوك متناقضة مع حالتك تينا مع راس. قاتلهم البنات، باقي تعقلوا نهار اللي قاتلهم ديك الفيديو باش طلع ديال التنقيط ديال الدار، قالت راجلها لا شوف رغم كل شيء، باش تشوفوا الانسان، باش تعرفوا متناقض البنات مع راسو. هما عملوا جهدهم، كانت عندهم مهمة صعبة باش يطيبون 21 خالق، وفي الاخر عطيها جوج نقاط. قال لها راجلها طيبت 21 مهمة صعبه، قالت له طيبت له ماشي طيبت لي انا ما كليتش. شكون قال لك اختي ما تاكلش؟ هي طيبت، اللي بغى ياكل ياكل، اللي ما بغاش ياكل ما ياكلش. فهمتيني؟ حنا في الاسرة المغربية عندنا الا يماك طيبت واحد الاكلة ما عجبتكش كتقول لك اختي بنتي ماشي طيبه، الا ما عجبتكش راه اللي طيبتو غتاكلو. تي مبروك عليك الخسارة ومبروك عليك الرجوع بالخساره، ماشي مشكل، قبوله منك مرة اخرى. برايم اخر نشوفوك هيدا طيارة طيري طيري. بغيت نقول لكم اخر موضوع انا ترى فيه على لالاكم العروسه. هاد المدينة تاعتنا تاع تارودانت كانت بهيبتها، الخلعه، بوصمه، الحاضي، سفاح تارودانت، ماشي مشعوذ كيقول لك بيتي سي السوس. جاو هادو طيحوا لينا حنا ال niveau، هبطونا، داروا لينا الاباده، داروا لينا الاباده. واش دابا تصالحتوا من هادشي كامل ولا مازال؟ لا نتصالحوا، القلوب واش تصالحت؟ صافية. بقات بنتي ليا دايرة واحد الشوفه ديك ديالها، خليها لا. تهضر. لا لا. واش لا. تصالحتوا ولا ما؟ انا متصالحين؟ مسامحة انا. دابا انا كندوي دابا، شوف. خاصني انا من الطرفين. واش بالكم نتوما اللي ظالمين ولا هي اللي ظالمه؟